Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير من الإمارات. Okay، هيني رجعت. أنا بلشت أرجع أتفاعل معكم بعد ما أخذت استراحة من السفرة، لأنه عن جد تعبنا. بعيدا عن الضجة اللي عم تصير، بس في عملية تنظيف برا عم تصير. فطالعة مع رفقاتي، حابة أعمل معكم make up لأنه حابة أعمل معكم make up. قولوا لا، قولوا ما بدكم أعملكم make up يعني. ف نعمل make up مع بعض. حابة أعمل make up مو تقيل بس يبين، لا تسألوني شي يعني، بس انه يعني مو تقيل بس يبين انه حاطة make up، بس انا ما بدي اتقل علي، فهمتوا؟ Okay، هاي اول خطوة نسيتها، نسيت احط foundation، فخلص بلا. رح نبلش. حطيت بس concealer، وهي تاني step عشان تعرفوا انه ما بسوي شي بدونكم. Okay، المهم اشتقت لكم كتير، اشتقت احكي معكم، وقديش مبسوطة فيكم عن جد. Thank you so much على كل شي عم تعملوه. واكثر شي مبسوطة له اني وصلت 10 مليون على التيك توك. هلا لحتى قدرت احكي معكم بالموضوع، بتعرفوا كان سفر وتعب وهيك، وكان عندي تصوير هنيك قصة طويلة. ف thank you so much، شكرا كتير. يعني ما عم بقدر اتخيل انه 10 مليون شخص عم يتابعني وبهالعمر الصغير. Okay، يعني في كتير ناس وصلت 10 مليون وهيك، بس انه بحس قليل وصلوا هيك بعمري، فحاسة انجاز. والحمد لله، الحمد لله، بفضل الله ثم بفضلكم انا وصلت للي انا وصلت له. اجت لي ف لين عم تقرأ رواية، انا جبتها by the way. Okay، انا جبتها بس ما قرأتها للصراحة، فخلت لين تقرأ. عم بشتري روايات جديدة وعم بنسى القديم. هاي رواية اشتريتها من شي سنة، رعب، بس هاي الفترة طارق براسي روايات خيانة. وهيك في رواية عم بقرأها هلأ اسمها أحببتك أكثر مما ينبغي، كتير مستفزة، فشكلي رح أرجع للرعب. كتير مستفزة عن جد، كتير مستفزة. فبس صراحة يعني جميلة. المهم لما أفضى عم بحاول أقرأ مشان أعبي وقتي بعيدا عن التليفون، لأنه كل حياتي صارت تليفون، فلازم أغير شوي. Blush، liquid blush. المهم ساعدوني شو أسوي لل10 مليون. عم فكر أعمل skydiving، أنط من الطيارة، بس بخاف. ف شو رأيكم انتو؟ ولا شو؟ يعني أنا عم بفكر شو بدي أعمل، بس ما في شي تاني، يعني ما في شي عم يخطر ببالي غير هذا. يعني هاي الفعالية الوحيدة اللي جد ممكن أسويها، بس خايفة كتير، خايفة. ماما قالت لي إذا خايفة لا تسوي، بس أنا بدي أسوي، بس خايفة. فما بعرف الصراحة، ساعدوني. شو في فعاليات أسويها، احتفاليات، شي شغلة. والحمد لله يعني حسابي ما شاء الله ما شاء الله يعني مفجر الدنيا. كل الفيديوهات عندي فوق ال5 مليون، ما شاء الله ما شاء الله. كتير فخورة بحالي ومبسوطة فيكم عن جد. Thank you so much. يعني قد ما شكرتكم ما رح أقدر أوفي اللي عم تعملوا لي إياه، وخصيصا فانزاتي اللي عندهم صفحات fans، عن جد thank you so much. كل فيديوهاتكم حلوة، بحاول قدر الإمكان أشوف كل فيديوهاتكم وأشوف كل حساباتكم، بس بتعرفوا من كثر ما شاء الله، ما كنت عم بقول من كثر ما في حسابات ما شاء الله ما عم بقدر ألحق أعمل follow للكل. By the way على انستغرام صرت عاملة follow ل1000 شخص، ف عم بحاول، شوفوا انه عم بحاول مشانكم والله. ف yes، لين جاي معي مع رفقاتي، يعني رايحين escape room. تخيلوا كالعادة، خلص اشتقنا لهالايام الصراحة. كنا كل اسبوع انا ورفقاتي نروح escape room، بس بتعرفوا هلا كل وحدة انشغلت وجامعة وقصة طويلة، ف هلا لحتى كلنا فضينا مع بعض وبس. وين لين؟ سكري الباب يا اختي، فتحتي سكري. راجعة عم بحكي أردني هلا، بديش حطه هون وهون وهون، قولوا هون مش مهم لأنه المهم مصطفى رن وخرب الدنيا علي. It's okay. فشو كنت عم بحكي؟ شنو؟ نسيت شو كنت عم، أنا كانت شغلة مهمة. ايه كنت عم اقول لكم، okay تذكرت. كنت عم اقول لكم ما تكتروا من هون بال compact powder، لانه في already powder تانية، ال loose powder. فهاي الطريقة بدي اخفف وبدي احط هون. ال outfit اليوم كتير مريح لانه بتعرفوا نط وركض وكل شي قصة طويلة، فلازم يكون مريح مو عكيفي. وامبارح اشتريت هذا ال outfit، اشتريت الي وللينا. شوف قديش منيحة، خليتها تختار اللون اللي بدها اياه. انا شو هو؟ ولا شي. شو؟ ولا شي، خليكي بروايتك انت. خلص وقفت، كمل بعدين. المفروض الساعة 4 نكون طالعين، الساعة هلا 3:30. فشو بتحسي، بنلحق ولا لا؟ اخ. طقت ايدها واخ، كيف اذا انا طقت الايام. المهم لي كيف الحياة بدوني؟ كتير حلو، حسيت هيك في هدوء، مع انه ميلا ومياد كانوا موجودين، بس بتعرفي هدوء مختلف يعني كان. okay. انت كيف by the way الاردن كانت بعرف. نار نار نار، انسي. يلا شو اتمنى تكوني معنا. إيه، حسيت كثير، حسيتك رح تبكي على شوي يعني مو موجودة معنا. للأمانة صراحة تضايقت لأنه ملل، يعني بتعرفي أجواء مصطفى ولولو يعني مو ظابطة مع أجوائي، بس إذا أنت انبسطتي هون لحالك فأكيد أنا انبسطت. حلو. okay عادي يعني. الأردن كانت بتجنن، كتير حلوة. by the way في كتير أشياء وصلتني أنا مو موجودة، فبعمل لكم unboxing يا اليوم بالليل يا بكرة، يا ما رح أنسى وما أسوي. وهو الأزبط إنه رح أنسى وما رح أسوي. عم فكر ما أحط eye shadow. شو رأيكم بالرموش؟ بس حاستهم عاملين أجواء. في ترند جديد نسوي لي اوكاري 私はスター。 حفظتي؟ 私はスター。 ايوه. スター。スター。 star star. キラキラ。私はスター。 بس خلص. المهم. يعني مو بتعرفي انت لحالك. بدنا نحط bronzer. احكي لك نكتة نسيتها. احسن، الحمد لله يا رب. شو كانت؟ شو كانت؟ نسيتها، بس كانت والله بتضحك يعني. شو؟ بطلت اخذك معي. حبيبتي من اقلع ما بطلع. احكي لكم السيناريو اللي صار. okay so ليه قالت لي بس ليش ما وافقت دغري وقلت ما بعرف، لا. نسيت انت قلتي لي شغله وقتها. شو قلت لك؟ ايه بدك تلبسي خلخالك الحياة. يا ريت لبسته يا زلمه، مش لسه طلعت خلخالي. انا بقول لكم شو صار. okay so كنا قاعدين، لين بتقلي بكره بدنا نطلع، فانا كنت مخططه مع رفقاتي بدي اطلع، بس ما كنت سائله ماما لسه، فانا كنت عم هيئ حالي لحتى اسالها. فاجت على ايديها ورجلها، رحت لعند لين قلت لها لين مشان الله بدي اطلع مع رفقاتي، تعالي معي وبطلعك بعمل لك بدك إياه. فهي صارت عملت بتعطيني خلخالك اضل لابسته كل حياتي. قلت لها خديه مشان الله، قلت لي okay. لما سوت سيناريو، خلخالي كان ضايع. سوت سيناريو وحياة الله انا انصدمت. فبتقلي اجت ماما لين بتقلي لانا تعالي نروح على شي مكان، قلت لها وين؟ بتقلي مثلا نروح يا كارتينج يا escape room بس لحالنا. قلت لها لا كمان بدنا نروح يعني، قال مع رفقاتك. انا عملت يعني انا المفروض اكون عارفه، عملت فانا صفنت كنت انا لا، من الصدمه كنت انا لا. بتعرفي قديش حبيبتي ما بتقدري. فقلت لها بفكر يعني مو جابك. فقلت لها يعني ما بعرف الصراحة، انت شو رأيك؟ بتقلي ايه ليش لا يعني عادي رفقاتك بننبسط معهم. فأنا قلت لها أنا بدي أهجم أحضنها وأبوسها، بس يعني بتقول ماما أكيد في شيء غلط. فزبطت السيناريو واليوم طالعين مع لا وامبارح بالليل لقيت الخلخال تبعي، فماني بضطر البس خلخالك اصلا. ما هو لقيته امبارح، كان هو خلخال ذهب فكان ضايع، سبحان الله ما الحلال لقيناه. ف بحب اقول لك بس انه انا قلت لها لماما كل السيناريو يعني. طيب. السيارة انا ما قدرت الصراحة ما اصارحها، قلت لها انه انا ما كنت مخططة هيك، وكنا مخططين على اساس انه انا مع رفقاتي وهيك، كنت بدي اجي اسالك. هاي اكثر حركة بكرهها بلانا. ليه دائما بتسويها معي؟ يعني بنكون انا وياها متفقين، وانا بقول لماما مشانها، يعني ولا انا فين، انا بحكي كل شيء لماما، بس مشانها عم بحكي لماما بتروح هي بتحكي لها، فبطلع انا كثير بطلع كثير سيئة انا قدام ماما. لك والله لا والله لا، بس يعني كنا بتعرفي هيك لحظة حنان يعني، وامي وكانت قالت لي انا كثير اشتقت لك هيك مدري شو، فا اضطريت اقول لها. المهم هي ما زعلانة منك يعني. المهم اليوم كثير رح ننبسط عن جد، عن جد كثير رح ننبسط. مكان جديد by the way. مش رايحين عليه من قبل، فجهزي حالك. اليوم الدلال كله للين. كنت ساعة بدك تقلق كم دقيقة قدام في السيارة. اليوم الدلال كله مو لي. ببلش الدلال من لما نوصل. ما بدي بس. شو رأيكم بال blush؟ راسي علي يعني. خير. شو بطخ. رجعت لكم. so نزلت اليوم رح اروح بسيارة مصطفى، مصطفى رح يروح بسيارتي، حبينا نتبادل. فاخذ غراض من سيارتي واخذت اغراض من سيارته، اخذت اغراض من سيارتي واخذ اغراض من سيارته، وحطيناهم عند بعض لانه هو بده يعيش يوم كامل بسيارتي وانا حعيش يوم كامل بسيارته. فيلا نكمل الميك اب. وين صرنا؟ ما بدي eye shadow، رح اسوي حواجبي. كم صارت الساعة بالله؟ 5؟ شو؟ 3:45. صار ربع ساعة بتلحقي. ليش؟ طب ليش لازم نطلع 4 بكير؟ نطلع 4:30. هو أفضل يعني، لأنه لسه بده يتجمعوا رفقاتي وهيك، يعني قصة طويلة. احنا 5 رح نكون total، أنا ولين وثلاث بنوتات جميلات رقيقات. ف أيوه. بس مكياجاتي عندك ليش؟ ما بعرف، حتى شنطايتك لقيتها معي. ايش؟ Louis Vuitton بالغلط. ما بعرف يعني وليش صراحة. ما بعرف مين حطها. الله أعلم. كيف هيك لقيتها فجأة، فتحت الشنطة لقيتها، قلت اف ليه حطت لي اياها، مستحيل. سبحان الله. حبيبة قلبي الله يسعدك إذا أنت يعني. I think إني خلصت، فهلا رح نعمل الحركة الخنفشارية إنه نحط هاد هون. عشان لازم الرواية اللي عم بقرأها رهيبة. والله مزوقة. أخدها معي أكملها هيك. وين بدك تكمليها، بنص ال escape room يعني؟ بالسيارة يعني، بالسيارة. okay بيتها. حبيتين. شوف الحواجب، سيف سيف. مين سيف؟ اليوم رح البس baby pink. تفضل. Hi. ايه حتى يوم فوق. فاللي عم يصير بالطوق انه مصطفى وسع لي اياه مشان اكون مرتاحة، بس عم يتقلب كتير فعم يزعج. Okay okay، شايفين هالفراغ اللي براسي؟ بيصير فراغات براسي، شكله من العين. الله اكبر. Okay اللي رح نعمله، رح ناخذ ال highlighter. ليش عم تتنفس؟ Okay بس شوي، يعني هاي اشياء بسيطة برجع لك اياها. طلع تبعك موجود جوا، ما لي خلق. طيب طلعيه. شكرا. هدول لين ها هيك وهيك. هلا لو سألتك شو أكثر أشياء بتضايقني؟ نعم؟ لو سألتك شو أكثر أشياء بتضايقني شو بتقولي؟ نعم؟ دوس. وجودي. قلت لك أشياء، أشياء مو بشر. Okay. أشياء بتضايقك؟ أو تصرفات يعني. فات بعيني، هون هون. حاسة معجون الأسنان فات بعيني من كثر ما نفختي. Okay طيب نرجع لموضوعنا. اي فات بعيني. ما بعرف، بس انا اكثر شيء بكره لما تاخذي مكياجاتي. شو دخلني فيكي انا؟ ما فهمت يعني. اول شيء انت بتحكي شيء غلط. بس ما علينا، طلعت فيك اخت. شو بعرف شو اكثر شيء بيضايقك؟ انه شو الجمال؟ قلت لك cancel سؤال. غير انه باخذ اغراضك، هاي ما بتعتبر شغله. لك شو بتعتبر؟ شغلتين ثلاثة. Okay ما علينا. هاي وحدة منهم. Okay بس لا انا مو انت بشكل عام تاخذي الاغراض، انا بكره حدا يمسك لي اغراضي شو ما كان. Oh my God، الله يرحم ايام لما كنت تاخذي لي اغراضي وانا اقعد ابكي. شو؟ قديم، تتذكري؟ لا. نعم؟ احكي الحقيقة عادي. ما بتذكر. Okay لين كانت تاخذ اغراضي وانا كنت كثير. مثال. ما بتذكر اشياء. انا من زمان انا حريصة على اغراضي، ما كنت اخلي حدا يقرب علي. مشان الله يا كنت اقرب على اغراضك انت. ما اكذبك. والله العظيم. اعترفي. بشو؟ ما كنت انا كنت تستخدمي نفس beauty blender تبعيتي، كنت اتضايق. لول. والله. فكانت مكياجاتنا واحد يا هبلة. ايه بس انا كنت مو ما كانت تبعتي ولا كانت تبعيتي يعني. كانت لماما. يمكن لماما اصلا. تحكي. Oh my God يا الله. انا بتفلسف بس ما بعرف. المهم. طبيعية يلا. お金 واسا. Okay so yeah. بدنا نستخدم brush، نفس ال brush اللي كنا عم نستخدمها حتى نحط على ال nose. هون شوي هيك رح ادمجه، لا تخاف. مش عبالي احط مسكرة. في حل تحطي. هاي احد الاشياء اللي بتكرهيها كمان. طب مو بشرط فيكي على فكرة، بشكل عام. وين blush؟ كل الأشياء وين بتسكر. blush هاد؟ ما دخلني blush هاد ما اخذته. okay، رح احط lip liner pinky brown لانه اليوم حالبس pink وحاعمله pink pink pink. تعالي اقلب ال make up تبعي pink. هو pink already. عن جد؟ okay، ولا احط pink؟ انا حلانة. lip liner لا بني، لانه pink ما رح تكون نفس الدرجة، صح؟ صح. رح البس اخضر، رح البس بني قصدي. لين مصرة انه اخضر، هو بني. انا حولة خلص، شو بدك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، خوفني. هو بني على خضار. بني مخضر. طيب ايه مثلا يعني. طلع القلم شوي، القلم قاعدة بتسلى فينا. انا بعمل okay، انا بحب اعمل lip liner فوق شفايفي بشوي هيك، بعدين امليهم. هاي الطريقة رح اعلمكم هلا شي تسووه، بيطلع لون كتير حلو. هيك هيك. ليش هالطرف اعلى من هالطرف؟ هيك تمام. ف هلا بدنا نستخدم product ما دخله باللبس. وينه يا حرامي؟ هيا هلا مين عم ياخذ اغراض؟ مين هذا؟ الي نحطه هذا تبع ال liquid blush، نحطه هون. هاي شوي رح يطلع حلو هيك و هيك. ملكة جمال انتي. لو خيروك تفطر برمضان ولا تقول كلمة وسخة؟ شو رايكم؟ ليش حاسة رسم شفايفي غلط؟ لو حبنا غلط. مين؟ مسمار. هذا من عند الجيران يا جماعة. هيك أحسن. شكلهم بدهم يسكتوكي بس ما عارفة كيف. كأنه ايه. ترى هاي الأغلاط بتصير معي كل يوم، بس آخر شي بتزبط. طلع على الجمال. عم فكر أحط gloss آخر شي. oh my God، حاسة حالي هيك 3D يعني. ايه انه مركبة راس جديد، يعني مو راسي الكمان. عم بتنمر على حالي. okay هيك انا صرت جاهزة، رح اجيب اللبس البس وارجع لكم. okay جاهزين لل look. انا مو جاهزة اورجيكم لانه كتير حلو. تارا! okay شوفوني على قريب لحتى تقولوا ليش عم اقول حلو. اول شي ال make up نار نار، الحلق نار نار على لون اللبس. هاي عم بفكر اغيرها، المفروض هاي لونها pink بس صار لها عندي قرن فتغير لونها. عم بفكر البس وحده بيضة، لابسه لانه shoes ابيض. واورجيكم details. هاي pink، شوفوا شعري رفعته عشان اكون مرتاحة وبس. شو رايكم فيني؟ عم بفكر اغير الشنطة يا جماعة، لا ما حبيت. شو رايكم؟ حبيت حالي. قديش مريح، قديش مريح، يعني من نظرة مبين اللبس مريح. okay so خالصين هلا وراح اطلع امر على رفقاتي اجيبهم وننطلق، عنا مشوار نص ساعة طريق. let's go.